زبائن مركز الوسام، السلام عليكم وحياكم الله واهلا وسهلا بكم في موقع مركز الوسام الوكيل الرسمي والحصري لشركة اوتيل في العراق. طبعا اليوم نعلمكم بوصول وجبة كبيرة جدا، وصول 6000 حساس مشكل من شركة اوتيل ما بين الحديد والربل، الحساس الجوكر الشامل جميع انواع السيارات دون استثناء، والاصلي الموجود حصريا بالعراق لدى مركز الوسام الوكيل الحصري لشركة اوتيل في العراق. طبعا ايضا بهذه الوجبة استوردنا كمية كبيرة جدا من جهاز برمجة حساسات التايرات الاوتيل ماكسي TPMS TS 508 لبرمجة حساسات التايرات جميع انواع السيارات دون استثناء، وايضا درنفيس الفحص المفضل الدرجة الاولى من شركة اوتيل الاوتيل باور سكان PS 100 لقياس الفولتية والاومية والاشارة والتردد والحار والبارد. لطلب اجهزة شركة اوتيل وحساسات شركة اوتيل من مركز الوسام الوكيل الحصري للشركة في العراق، اتصلوا بنا على الرقم 077 056 52 865، أو اتصلوا برقمنا الثاني كورك 0750 70 42 309. والآن راح نترككم في هذا الفيديو لمشاهدة حساسات شركة اوتيل الحساس الشامل جميع أنواع السيارات. مثل ما قلت لكم استوردنا النوعين، استوردنا النوع اللي rubber، نشوفه هنا على الكرتون، راح نشوف هنا مكتوب rubber، وأيضا هذا الكرتون الثاني خلينا نشوفكم اكو كرتونات مكتوب عليها مثل هذا الكرتون، هذا الكرتون من مادة الحديد. حساس شركة اوتيل اللي يشتغل على جميع انواع السيارات بالتردد 315 و 433. تحياتي لكم واهلا وسهلا بكم.